ازاي اقدر اشرح للطلبه زي حضرتك؟ انا بعرف اشرح مواد في صيدله، بس انا لسه سنه ثالثه. للي ما يعرفش، انا دكتور عبد الرحمن، انا دكتور كورسات، بشرح كورسات لطلاب علاج طبيعي، وانا لسه ما اتخرجتش. وللي ما يعرفش ان الموضوع ده نورمال جدا بره مصر، ان انت تكون شخص شاطر بتجيب امتيازات، شخص عندك ملكه الشرح، فالجامعه بتديك عقد وتمضيك وتشغلك معاهم معيد وانت بتدرس. انا في الكليه كنت بحب المذاكره، كنت بحب الشرح، وكنت دايم بجيب كل سنه امتياز في كل المواد. دايما كان عندي حب للشرح وان انا افيد غيري. وانت عندك الاستعداد والمسؤوليه والجراءه انك تاخد خطوه زي دي، خدها، لان في فعلا ناس ممكن تستفيد منك وتنجح بسببك. يعني في طلبه كتير يقولوا يا دكتور انا سقطت في الماده دي مرتين، ولما سمعت شرحك انا نجحت فيها. انتوا فاهمين انت ممكن تاثر في حياه الناس ازاي؟ مثلا طلبه في كليه خاصه كان ممكن تشيل وتشيل ويدفع عليها مصاريف اكتر، واهلها تصرف اكتر. يعني بعد ربنا انت كنت من الاسباب اللي خلت الشخص ده ينجح في الماده، لان انت بسطت له المعلومه، سهلتها عليه. ولما هو يفهم ويحس ان الدنيا بسيطه، انت بتقلل توتره، بتضرب حاجات كتير، في حاجات كتير بتتضرب صح مع الموضوع. يعني انا بقول لك الموضوع ده بره مصر موجود ان لو في طالب شاطر وفعلا معروف عنه التميز، بياخدوه يمضوه، يلا اشتغل معانا. طيب يا دكتور نعمل ايه عشان نبدا؟ الموضوع بسيط، انت هتعمل جروب وتسميه مثلا مدحت كورسز، ايا كان، وهتبدا ان انت تنزل محاضره فري، محاضره تنزلها فري، وتبدا تنشر المحاضره دي وتشوف الفيدباك بتاع الناس. هل الناس فعلا حبوا طب يا دكتور هننشرها ازاي؟ هتروح للادمنز بتوع الجروبات او بتوع الدفعات وتقول لهم خدوا 1000 جنيه اهي ولا 2000 جنيه، انشروا لي المحاضره دي، شعبولوا لي المساله. فاهمين؟ الموضوع بيمشي كده. وبعدها هيبداوا ينشروها، وبعدها الناس تبدا تحب شرحك او تسمع شرحك. ده الدكتور ده شرحه حلو، ويلا ايه المشكله، يلا بينا. هنا هيبدا يجي لك الكلاينت بتاعك. انا مش بقول لك الكلام ده يعني عشان كل الناس تروح تشتغل كورسات، لا، ما تاخدش الخطوه دي غير وانت قد مسؤوليه انك تشيل طلبه وتبقى موجود وتذاكر، لان انت اكيد هتبقى طالب في الكليه دي، وتذاكر وتقدر توفق ما بين كل ده. هنا جو اون ممكن فعلا حد يستفاد منك، حد فعلا ينجح بسببك. استنوا هوريكم العده بتاعتي عشان برضو تبقوا عارفين. انا كل اللي انا بستخدمه في شغلي لابتوب ده لابتوب اهو. وعلى فكره مش ده اللي انا بدات بيه، انا بدات بلابتوب احيان عن كده، كان لابتوب تعبان جدا، كان 4 جيجا رام، يعني اي مش عارف اي ايه، يعني اي 3 ولا ما اعرفش. حلو، بس ده لسه جايبه جديد يعني، فاهمين؟ في بقى المايك، بلاش مايك وايرلس، هات السلك، لان انت هتشرح محاضره ساعه ساعتين، اكيد مش هتحب ان انت كل شويه تشحن. فهات الواير اللي هو بسلك، احسن لك كتير في الشرح. والبرنامج اللي انا بسجل بيه اسمه باندي كوم او باندي كوم حاجه كده، تمام؟ هو بيديك 10 دقائق فري، انت ممكن تشتريه او كده بحيث ان انت تكستند المده اكتر. ده البرنامج اللي بسجل بيه. خد شويه تريكات في الشرح، حاول ما تبقاش مونوتونس في الشرح. دي احلى حاجه انا ممكن اقولها لك، انك دايما اطلع وانزل في الشرح. بلاش ان انت تتكلم اللي هو ازيكم النهارده هنشرح كذا كذا، اوعى تعمل كده، اوعى تعمل كده. خلي شرحك طالع نازل، خلي التون بتاعك بيطلع وينزل عشان دايما تكون مصحصح الطالب بتاعك معاك. حاول تشرح بطريقه سلسه بسيطه، ما تجعلصش المفاهيم بحيث ان انت تبهر الطالب اللي قدامك انك بتعرف انجليزي. لا، بسط له الموضوع كانك قاعد معاه على المصطبه. ايه الفرق ما بينك وما بين اي دكتور تاني؟ ما بيقول له كلمات مجعلصه بتتوهه وبتوديه وتجيبه، ويقعد يحكي عن قصصه في ايطاليا واسبانيا. فاهم؟ انت ما تبقاش كده، انت تبقى شخص بيبسط له صاحبه اللي عارفين بيجيب له الزيتونه كده. فاهم؟ انت خليك الشخص ده عشان فعلا الشخص او الطالب يتعلق بيك ويحس فعلا ان انت شخص هتفيده وهيستفاد منك. انا اعتبروا الفيديو ده هديه، لان في ناس كتير كلمتني وقالت لي ان هم عايزين يشتغلوا معايا، وان ازاي يا دكتور نشتغل، وازاي ناس فعلا عايزه تعمل حاجه في حياتها او تطور من نفسها او تعمل حاجه مختلفه. اعتبروا ان الفيديو ده هديه، ويا رب الفيديو ده يفيد حد انه يبدا في حاجه، او ينفع حد، او يبسط على حد معلومه. وبعتذر لاي حد ان هو بعت لي او طلب مني اي حاجه، او قال لي ان احنا نشتغل مع بعض. انا فعلا ما عنديش القابليه او القدره ان انا اعمل تيم او جروب او ايا كان للشرح حاليا. ممكن بعدين يبقى في اوبشن لده. حد انا ما قدرتش ارد عليه بجد، رسائل كانت كتير جدا جدا جدا، لدرجه ان انا يعني اللي كنت بقدر ارد عليه كنت برد عليه. وربنا يوفقكم ويرزقكم باذن الله بالحلال، واشوفكم كده كلكم دكاتره شاطرين كده، وتقولوا لي يا دكتور احنا عملنا كذا وكده. فاهمين؟ بس بالتوفيق.